محبيني شو كانوا كتار، حدي بيبقوا ليل نهار، بعزم كل واحد فيهن وما بقبل منن أعذار. كم مرة بدي قلك حاجي تعزم أحبابك، كيف الفكرة بوصلك ما بتزهق من أصحابك؟ في شغلي عم تزعجني، بدي أعرف ليش وكيف، مرتي كتير بتحرجني، بتصور حتى الرغيف. بحب كتير الناس تشوف كل اللي بإيدي عملته، من أكل وجت وصفوف، وانتو عالأكل فلتوا. مرتي كل همها التصوير، كل همها الأكل تصور، والأكل اللي برد كتير فتش ع حج تدور. أصلا مني مجبورة لا حتى صور صورة، تحرجني وفي عنا ضيوف قلهم مرتي مشهورة. بكرة عند أهلي معزوم، ما تخبصي كل شوي، ومش كل لحظة تقولي قوم، منك عندن يومية. بس أهلي قالوا لي نروح لعندن حتى نفطر، قلهم مرضان ومبحوح، اسمع هالكلمة ما بتخسر. بلشت علي تنكدي، هالخصلي مش عافيكي، كل مرة عم بتأكدي أنكد وحدي بسميكي. سميني شو ما بدك، عقلك صاير عقدك، ما تجاوب ما تحكي شي، مش عم يعجبني ردك. خلينا أحسن بالبيت وانسي كل اللي قلته، أنكد منك ما لقيت، حكيك من راسي شلته. هيدا من تأثير الجوع، خلقك بتفشوا فيي، ما تعلي صوتك ممنوع، بدك يشتلقوا علي. انتو سمعتوا يلي صار ومن فينا يلي بلش، ترضوا يفضح لي الأسرار، عالمشكل هو ينكش.